مرحبا، معكم محمد. أهلا وسهلا فيكم على قناة ماك المكان اللي مسهل فيه التكنولوجيا لكل العالم. الحلقة اليوم مخصصة لكل الناس وتحديدا للأهل والأساتذة اللي منشغلين بالتعليم عن بعد، واللي هي صراحة شغلة شوي عم توجع الراس من ناحية الأساتذة ومن ناحية الطلاب ليعتمدوها. حنبدأ اليوم بسلسلة من 3 حلقات أو حلقتين، حنحكي فيها عن 3 برامج أو برنامجين حسب كيف التفاعل تاعكم حيكون معنا. حنحكي عن برنامج زوم، حنحكي عن جوجل كلاس، وفي احتمال كتير كبير نحكي عن أبل كلاس. واليوم الحديث حيكون عن برنامج زوم. كتير من المدارس عم بتعاني بالتعليم عن بعد، وكتير من المدارس قررت تنتقل للتعليم اللي هو التفاعلي عبر برنامج زوم. ان شاء الله بتشوفوا برنامج زوم، بعرفكم عليه ومنتعرف على امكانية الاساتذة وامكانية الطلاب بهالبرنامج الرائع. المدارس عم تنتقل للتعليم عن بعد، وزوم من المنصات الأكثر استعمالا مؤخرا لسهولة الاستخدام وللطريقة التفاعلية اللي بيقدمها هالبرنامج. بس أغلب الناس ما استعملت زوم من قبل، ولهيك هيدا البروجرام هلأ قررت أنا أشرحه. برنامج زوم بحسب صفحة الإنترنت تاعته هي الشركة الرائدة في اتصالات الفيديو الحديثة للمؤسسات، مع منصة سحابية سهلة وموثوقة لعقد مؤتمرات الفيديو والصوت. Zoom is the leader in modern enterprise video communication with an easy, reliable cloud platform for video and audio conferencing, collaboration, chat and webinars. شو بيعني هالشي؟ هالشي بيعني انه فيكم تعملوا اجتماعات باتصال فيديو مع امكانية مشاركة المحتوى مع بعض، حتى تشات. اول شي بدكم تعملوه تروحوا على زوم ويب سايت وتنزلوا البرنامج، او تنزلوا من الاب ستور اذا معكم ايباد او ايفون. بس الايباد والايفون خليهم لحلقة تانية اذا ما نقول كيف فينا ننزلهم. لما بتجي بدك تعمل ساين اب او ساين ان اذا عندك اكاونت بجوجل، بنكبس على الساين ان. وهون انا هذه الطريقه اللي بفضلها، انك تكبس على ساين ان وذ جوجل او ساين ان وذ فيسبوك، لانه هدول سكيور. في كتير خيارات بتزوم، من ضمنها انك فيك تسجل بعدة صفوف او اجتماعات وتحدد تاريخها مسبقا. فيكن تجوا على schedule a meeting وتحددوا كم صف بدكم تعملوا هيدا الاسبوع، وبالتالي بتصير محددة مسبقا وبصير يجيكم اشعارات عليها لما بحين وقت الصف او وقت الدرس. بس كمان نرجع نقول schedule a meeting يمكن هو هلأ مش اكتر شي بدنا نحكي فيه لضيق الوقت. خلينا نحكي على كيف بنعمل زوم ميتينج. بتروحوا على host، في عندكم 2 اوبشن، فيك تعمل with video off with video on screen share only. screen share only بتخليكم بس تعملوا شير للسكرين تاعيتكم، اما with video فبيكون طالع صورتك، without video بيكون بيفتح لك بس منصة عادية للشغل. اذا بمشي انا ب without video حيطلب مني البرنامج نزل بلج ان ليشتغل على الاب. هالبلج ان بده وقت شوي صغيرة بينزل، وبيصير فينا ساعتها ندوره بس يخلص نزول. مندور بيعمل انستول بسيط وبيطلب منكم شوية معلومات بس يخلص. طبعا زوم حيطلب منكم هو عم يعمل كونكت انه يكون له صلاحية يفوت على الموارد تاعت الصوت وموارد الفيديو اللي موجودة عندكم. تعملوا تيست على السبيكر لتأكدوا انه الصوت طالع، وفيكم تختاروا الميكروفون اللي عم يشتغل عليه same as system او same as اللي بدكم اياه. هلأ نحن صرنا شايفين كيف زوم فاتح قدامي هيدي وعم بيقلكن شو هو الميتينج، مين الهوست، شو في باسورد. وهيدا كتير مهم الباسورد اللي عم تشوفوه هون، لانه لما بدكم تدعوا شخص بدكم تدعوه على الباسورد تبع الميتينج تاعكم. هيدا الشيء اللي بيخلي زوم بدرجة عالية من الحماية، لان فيك تعمل كنترول مين بيقدر يشارك بالاجتماع او مين من الطلاب يدخل على هالاجتماع، مين بيقدر يتفاعل. هالشي طبعا ما بيمنع انه حدا يبعت الدعوة ويبعت معه كمان الباسورد، بس نحن حنحكي هلأ بالخيارات اللي بيقدمها زوم بعد اكتر من هيك بالمستقبل للسكيورتي. طبعا الميتينج ما بيكمل الا اذا كان في عندكم ناس عم تدعون على الاجتماع لحتى يكون في تفاعل بين الاثنين. فاذا بنكبس على الميتينج انفيتيشن هون حنشوف طبعا انه المايك تاعي شغال بس الكاميرا غير شغالة. وهون بيطلع لي كتير اوبشنات، فيني اعمل ميوت لإلي وفيني اعمل unmute. بالانفايت
هيدي الانفايت هون كتير مهمة. بتكبس على كلمة انفايت بيطلع لك هيدول الخيارات التالي: ديفولت ايميل، جيميل، وياهو ميل. طبعا فيكن تعملوا ديفولت او جيميل، او فيكن تعملوا كوبي للانفيتيشن، ما تنسوا الباسورد طبعا والا ما فيهم يفوتوا على الاجتماع. اذا بنعمل انفايت، هلا طبعا انا هون مش رح اعمل انفايت لحدا، ولكن الفكرة صارت واضحة من ناحية كيف تدعوا الناس ليفوتوا على الاجتماع. هلا once صار عندكم الناس بالاجتماع، كتير مهم تعملوا شغلة. في شيء اسمه ميوت اول. ميوت اول انه ساعتها كل الموجودين بالاجتماع بينعمل لهم ميوت باستثناء الهوست اللي هو عم يقدم، اللي هو الاستاذ. يعني انا كاستاذ فاتح زوم وبدي اعمل صف، والطلاب فايتي عم تحكي كلياتها، طبعا حيكون في كتير ديستراكشن، اللي عم يحاول يركز ما حيقدر، فذاتس واي بنكبس زر ميوت اول. current and new participant will be muted. هلا الحلو بزوم اذا بنطلع على هالثلاث نقط اللي هون، اذا بتكبس عليها في اوبشن كتير حلو، بتمنى لو كان موجود ببرامج تانية، هو mute participant on entry. mute participants on entry معناتها انه هيدا الشخص لما بيجي بيفوت على البرنامج او بيفوت على الاجتماع او على الصف بيكون already muted. طبعا allow participant to unmute themselves، فيكن تحطوا هيدا الاوبشن وتفتحوه، بس ما بنصح كتير اذا كانوا الطلاب من اعمار صغيره. اذا كانوا الطلاب من اعمار صغيره بفضل انه يكون هيدا الاوبشن منشال، وساعتها لما الاستاذ بيسال طالب معين بيفتح له الميوت من عنده، وهيك بتصير القصه فيها كنترول اكبر وتحكم اكبر من الاستاذ بالصف. الشيء الثاني اللي كمان بدي لكم عليه، طبعا انا هون عامل ميوت لنفسي، فبالتالي ما طالع الصوت عندي هون. فيني اعمل unmute وفيني استحدد اي شيء انا بدي استعمله. دايما الاسهم هيدي كتير مهمة انكم تشوفوها وتعرفوا شو بدكم تعملوا. وهيدي هون السكيورتي تاب، طبعا لوك ذا ميتينج، ما بتخلوا حدا بقى يفوت. فيكم تعملوا كتير امور. يعني اذا انت محدد الصف تاعك في 10 اشخاص، بس يصيروا 10 اشخاص فيك تفوت لهون وتقفل الميتينج. التشات شغلة كتير مهمة، وحتى بالتشات زوم بيعطيك قدرة تحكم بالتشات ما طبيعية. فيك تعمل تشات مع كل شخص بشخصه، وفيك تفتحها تصير مثل ديسكشن بورد هون للكل، وفيك تعمل شير لأي ملف من جوجل درايف، من دروب بوكس، من بوكس، من الكمبيوتر حتى. وهيدي الشغلة كتير مهمة. طبعا هون فيكن تمنعوا البارتيسيبنت يحكوا، بالتالي ما بيعود في ديستراكشن اذا في كتير ناس عم تعمل ديستراكشن. وفيكن تعملوا 100 شغلة واوبشنز موجودة هون فيكن تكتشفوها بس تفوتوا على الثلاث نقط. دايما بنصحكم تعملوا اكسبلور للثلاث نقط لما بتشوفون. هلا لنجي نحكي شوي على الاوبشنات اللي بيقدمها زوم اكتر من غيره. الشير سكرين هي من الاشياء الحلوة كتير بزوم. فيكن تكبسوا على شير سكرين، وبالتالي بيطلع لكم هيدي الاوبشنات الموجودة اللي فيكن تشاركوا فيها كل الناس اللي عندكم بالاجتماع او بالصف. اذا كنت عامل برزنتيشن او صفحة من كتاب ببي دي اف وحابب تحكي عليها بيكون ممتاز. الشيء اللي بيميز زوم اكتر من غيره انه في عنده شيء اسمه وايت بورد. الوايت بورد كتير مهم للاساتذة. هو تخيل اذا انت منك فاتح الكاميرا وحابب تشرح شغلة وبنفس الوقت تكتب عنها، فيك تفتح هيدي الشغلة اللي هي اسمها وايت بورد. حلو بالوايت بورد انه بيعطيك هيدي القدرة اللي انت فيك تكتب. لنقول انا استاذ ماث، اذا انا استاذ ماث حتى فيني اعمل دروينجز لاي شيء انا بدي اياه، وبالتالي برسم الرسمات. اذا كان بدي عندي ميد بوينت، طبعا عم بحكي عن استاذ ماث، بس في يكون اي استاذ واي ماده عم يحكي عن شو ما بده. وهيدا الوايت بورد فيكم بعدين تسجلوه وتبعتوا لهم اياه للستودنتس بعد ما تخلصوا، مثل كانه عندكم لوح وعم تكتبوا عليه كل شيء بدكم اياه. هون الانتراكتيفيتي تاعيت الايباد اللي معه قلم it comes very handy عن جد، وبتساعد. لانه تخيل انت فاتح الوايت بورد وقاعد عم تكتب عليه للتلميذ وتشرح كل الشرح، واخر شيء هيدا الشرح كنوتس فيكم تبعتوه للطلاب. تعمل سيف وبينزل عندك بجوجل درايف او باي مكان انت بتحدده وقت اللي بدك. لما بنرجع على هيدي الصفحة اللي هي انا قلت لكم هي الشير سكرين، طبعا الوايت بورد امكانياته مهولة. هلا في شغلة كمان بدي خبركم عنها، انه في عندكم كمان زر الريكورد. يعني فيكم تسجلوا الميتينج تاعكم، ولما تسجلوه ساعتها هيدا الزر الحصة كلها بتتسجل، وطبعا بتعمل unmute لحتى تسجل وتقعد تشرح
وبيطلع قدام الكل، كل العالم students أو الأستاذ قدامه زر إنه في ريكوردينج عم يجري لهالاجتماع. وبعد ما يخلص الاجتماع فيكن تسيفوا هيدا الريكوردينج على الكمبيوتر وتبعتوه للطلاب ليرجعوا يحضروا اللكتشر مرة تانية إذا لقيوا حالهم بعدهم ما استوعبوا الفكرة كتير منيح. مثل ما شايفين the recorded file will be converted to MP4 when the meeting ends. هيدي شغلات كتير كتير حلوة. طيب لحتى إلكن شو بيصير كمان عندكن اوبشنات إذا فتحتوا الفيديو. هلأ بالفيديو settings في كتير اشياء حلوة، فيكن تفوتوا على الفيديو setting من هون وساعتها بتشوفوا كيف عم يتسجل الصورة قدامكم. في عندكم mirror my video، هيدي شغلة كتير منيحة خاصة لما يكون الأستاذ عم يشرح. إذا بدي يقول شمال ويمين، لما ما بتكونوا كابسين زر الميرور حتقول انت شمال حيروح قدامهم للطلاب على اليمين، وحتقول انت يمين حيروح قدامهم على الشمال. عشان هيك الميرور لما بتعملها الشمال بيكون شمال واليمين بيكون يمين. وهيدي شغلة كتير مهمة وانا بلاقيها انه كتير عملية من زوم انه مفكرين بهيدي الشغلة. تاتش اب ما بعرف ليش عاملينها، بس هي اذا في واحد عنده رينكلز بوشه او تجاعيد او شيء كذا بيكبس على تاتش اب بقوم بينعم له الوش تاعه شوي. وخلينا نروح بعدين على شيء اسمه virtual background. الفيرتشوال باك جراوند شغله انا حبيتها، بس طبعا بدها يكون في وراك مثل جرين سكرين او شيء من هالنوع لحتى يقدر يعطيك. اذا انت حاطط نان ما حيكون في شيء، بس اذا بتضيف اي صوره من الكمبيوتر وبتحطها خلفيه فينا طبعا داونلود سمارت فيرتشوال باك جراوند باكج. هيدي شغله فري من زوم، شغله كتير كتير حلوه. بينزلوا لكم فيرتشوال باك جراوندز كثير حلوين فيكم تحطوهم وراكم. اذا كانت الخلفيه اللي وراكم بيضة خضراء فيكم تغيروا اللون بكل سهوله. الافضل طبعا هي الجرين سكرين. هيدا برنامج زوم باختصار شديد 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 لصف عملتوه اونلاين مع ستودنتس بين 15 20 تلميذ كلهم بيفوتوا، ولا احلى من هيك. كتير ما تنسوا ابدا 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 القدره على انكم انتم تعملوا ميوت لكل العالم سبيشلي من هون، وخاصة لما بيكون فايت. لأنه تخيل أنت تكون ماشي باجتماع وكل شوي يصير يقولك فادي join the meeting، محمد join the meeting. بالآخر بدكم تعملوا end the meeting. نصيحة دايما end the meeting for all. كأستاذ ما إلها طعمة تتركهم موجودين ويقعدوا يلخبطوا، خاصة أنه أنت بتكون مشغل recording. end the meeting for all it will push everybody out. كل الطلاب بيطلعوا برات الصف، وهيك ساعتها تكبس خلص الصف. إذا في عندك ملفات لاحظ convert meeting recording بيحول لك إياهم، وبيطلب منك بيسألك وين بدك سيف لك إياهم. بتقول له سيفهم بفايلات زوم محل ما هني موجودين، أو فيك تختار محل تاني لتسيف الفايلات فيه. بتمنى يكون الشرح اللي أنا قدمت لكم إياه عن برنامج زوم يكون كافي ووافي للأساتذة يقدروا يستوعبوا وين هن ممكن يستفيدوا من برنامج زوم بطريقته التفاعلية مع الطلاب، وين ممكن الطلاب يستفيدوا كمان من برنامج زوم بأنهم يقدروا يسألوا ويقدروا يكونوا عم يتفاعلوا مع الدرس، وبالنهاية يقدروا يستوعبوا ويقدروا يعرفوا لوين بدهم يوصلوا بكل الماتيريال. مثل ما قلنا برنامج زوم برنامج كتير عملي وكتير رائع. إذا عجبتكم هيدي الحلقة تدعموني بلايك أو ديسلايك إذا ما عجبتكم لحتى نقدر نطور أكتر. تنطروا الحلقة الجاي اللي هي حتكون عن جوجل كلاس وأهميته بترتيب الصفوف وترتيب المواد ضمن برنامج مع العلامات ومع كل هالطريقة اللي هي عن جد طريقة كتير حلوة. انطروني، حيكون الحلقة كتير مهمة وكتير مميزة خاصة بجوجل كلاس، وإن شاء الله مين بيعرف بركي أبل كلاس بالمستقبل، وممكن كمان برنامج تيمز. بشوفكن بالحلقة الجاية إن شاء الله. انطروني، وبتمنى إنه كل شيء عم قدمه يكون عم يعجبكم ويكون على المستوى المطلوب. شكرا كتير.